8 حيوانات غير عادية على عكس ما يظهر عليهم. من المعروف أن بعض الحيوانات تتخفى حتى لا تظهر بشكلها الحقيقي أمام باقي البشر، بالإضافة إلى أن بعضها يستخدم خاصية التمويه حتى يتمكن من الاختباء من المفترسين. ونحن هنا اليوم في هذا الفيديو سنتعرف على 8 من أغرب الحيوانات. ولكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد من فيديوهاتنا. هل أنت مستعد؟ هيا بنا نبدأ. 8. الحديقة المزيفة. مما لا شك فيه أن الأفاعي تعتبر واحدة من الحيوانات الخطيرة، ولكن ما تراه أمامك في هذه الصورة ليس أفعى، بل إنها يرقة وتتظاهر بهذا الشكل الذي يجعلنا نظن أنها عبارة عن أفعى خطيرة جدا من الممكن أن تعرض حياتنا للهلاك. تعيش في وسط وجنوب أمريكا وفي كوستاريكا والمكسيك وكولومبيا والأرجنتين والعديد من باقي الدول، ولهذا تعتبر واحدة من أغرب الحيوانات حول العالم، والتي تتبع هذه الطريقة في التمويه حتى تتمكن من إبعاد باقي الحيوانات المفترسة عنها. 7. عين العصفور. في الغابات الاستوائية والشبه استوائية في جنوب أمريكا تعيش هذه الفراشة الرائعة جدا في التمويه، حيث أنه يتكون على جناحيها دوائر تشبه عيون العصفور حتى تتمكن من تمويه باقي الحيوانات، وهذا ما يجعل باقي الحيوانات تظن أنها عبارة عن طائر وليست فراشة، وهذا ما يمكنها من النجاة، وهذا ما يجعلها واحدة من أغرب الحشرات حول العالم. 6. الغصن المموه. حينما تنظر إلى هذه الصورة لن تكون قادرا على معرفة أي منهما يوجد فيه غصن حقيقي وأي منهما يوجد فيه غصن مزيف. حتى لو تمكنت من ملاحظته لن تعرف ما هو نوع هذه الحشرة. هذه الحشرة الطائرة لها قدرة كبيرة على التمويه حتى تتحول إلى شكل غصن، وفي الغابة لن تتمكن من ملاحظتها بين باقي الأغصان. 5. بطل التمويه. انظر إلى هذه الصورة وأخبرني أين يوجد الحيوان في أي صورة منهم. من المؤكد أنك تستطيع معرفة الإجابة، وذلك لأن هذه الحشرة من المعروف عنها أنها واحدة من أمهر الحشرات في التمويه، وتعرف هذه الحشرة باسم فرس النبي، وتتمتع برأس قادرة على الدوران 180 درجة، كما أنها قادرة على الاختباء بطريقة ممتازة، حتى أنها تشبه ورق الأغصان والأشجار. ومن المعروف أن بعضا من فصائل هذه الحشرة لها قدرة كبيرة حتى لا يتمكن أي شخص من ملاحظتها بسهولة، وهذا ما يجعلها قادرة على تجنب المفترسين والهجوم على الفريسة بكل سهولة. 4. النملة المموهة. تعرف هذه النملة باسم النملة العنكبوت، كما يقال إن لون هذه النملة قادر على التغير حتى تتمكن من الاختباء وسط الأشجار، ويطلق عليها اسم النملة العنكبوت بسبب أنها تمتلك أطراف مثل العنكبوت، ولهذا هي تعتبر واحدة من الحشرات الفريدة من نوعها. 3. فرس البحر المموه. من المعروف أن فرس البحر يعتبر واحدا من الحيوانات اللطيفة والصغيرة جدا، ولكنه أيضا من المعروف أنه واحدا من الحيوانات التي تتميز بالتمويه، واكتشف في نهاية سبعينيات القرن الماضي. يقال إن طول هذا الحيوان لا يتعدى 2 سنتيمتر، وهو قادر على تغيير لونه حتى يتمكن من الاختفاء من الحيوانات المفترسة، ولهذا من الصعب جدا اكتشاف هذا الحيوان في المياه بسبب قدرته الرائعة على الاختباء. 2. النبات الحي. هذا الحيوان هو فرس البحر أيضا، ولكن من المعروف عنه أنه أكبر في الحجم، وبالرغم من ذلك يبدو كما لو كان عبارة عن نبات وشعب مرجانية لا يتمكن أي شخص من ملاحظته، وهو يتحرك في المياه بكل سهولة. يعيش في أعماق المحيط، ويعتبر واحدا من أكثر الحيوانات التي لها قدرة رائعة على التمويه، وبالفعل لا تتمكن العديد من الحيوانات من رؤية هذا الحيوان بكل سهولة في المياه بسبب قدرته الرائعة على الاختباء. أولا، الطائر الثعبان. هذا الطائر يحاول دائما تحريك رأسه بهذه الطريقة التي تراها أمامك في هذا الفيديو كما لو كان أفعى، حتى يجعل باقي الحيوانات المفترسة تبتعد عنه ولا تفكر حتى في الاقتراب منه. والآن، ما هو أكثر حيوان أصابك بالدهشة في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد. أراكم في الفيديو القادم. إلى اللقاء.